Salam les filles, j'espère que vous allez bien. اليوم إن شاء الله جيتكم une nouvelle recette اللي هي la recette تاع la mousse aux 3 chocolats. C'est vrai que هاد la recette تلقاوها un peu partout, mais parfois ما تكونش réussite, تكون ratée. دوك نقول لكم عليه اليوم إن شاء الله. تبعوني في هاد la vidéo أني حنعطيكم les vraies astuces pour réussir une mousse au chocolat. تبعوني والله que vous n'allez pas le regretter. Pour commencer les filles, deux récipients, deux saladiers, زوج باسينات كيما بغيتو حاجه اللي كاينه في الدار خدموا بها ليسونسيال كو تكون طالعه باش تطيقوا تضربوا فيها. وحده حنضربوا فيها لي بلون نيش وحده قلت لكم تاع لا شانتيي. دونك لي انغريديون عندنا du chocolat noir, du chocolat blanc. Normalement il devait y avoir du chocolat au lait, mais ما لقيتش انا في لا سوبريت دونك je l'ai remplacé بالنسكافيه. ندو le chocolat noir تاعنا. On va le mettre au bain-marie. نخلوه يذوب. نحطوه هكا. Le chocolat تاعنا هذا ها هو les filles مكتوب فيه بيتاج. C'est du chocolat, ça veut dire du chocolat noir 100% cacao. هنا on va verser une mesure تاع poudre de chantilly مع une mesure d'eau ولا une mesure de lait. انا ما كانش عندي حليب درت في بلاصتو الماء. نخلطو كلشي بلو باتور الكتريك تاعنا وتبعوني لي في باش تشوفوا لا كونسيستانس تاع لا شانتيي تاعنا كيفاش لازم تكون شاده روحها، يعني القوام تاعها لازم يكون ثقيل. دوك نحبس لو باتور ونعاود ندرب باش نوريكم كيفاش تكون. شوفوا كي تحبسوا وتضربوا الفوي تاعكم ما لازمش تطيح منه، لازم تكون هكا. نخلوه ونروحو نجيبو لو شوكولا تاعنا باش نفرغوه. مي قبل ما نجيبو شوكولا بغيت نقول لكم لي في بلي هاد لا شانتيي راح نقسمها على زوج باسكو راح ندير بها اون تارت. على هادي اللي انا درت زعما درت اون غراند كونتيتي. ان فيت نتوما طيقوا هاد لا كونتيتي اللي عطيتها لكم تقسموها على 3 خطرات. ديروا بها تخلطوها مع شوكولا نوار وتخلطوها مع شوكولا بلون ولو ريست تخلطوه مع النسكافيه ولا مع شوكولا اولي. دونك نزيدو نخلطو. انا ما خرجتليش لا كولور اللي بغيتها، بغيت نزيد الكاكاو صوف كو الكاكاو اللي عندي لي في سيتي دو كاكاو مارون ماشي نوار هذاك امير. دونك معليش زدت لها كوميم ولات لي ان بو بلو فونسي. هادي دوك شويه منها نقلعوها نديروها في ان بول و لو ريست تاعها كيما قلت لكم راني راح ندسو باش ندير به اون تارت. نجيبو بول نفرغو فيه ان بول يكفي باسكو حنا في الدار اون فيت اوني دو بيرسون غير انا وراجلي يكفينا بزاف والله. لا بالك تبقى كاع. نديرو هنا شوكولا بلون يذوب، نزيدو نضربو لا شانتيي. هادي باغ كونطخ لي في راني حنقسمها على زوج. ندير النص تاعها مع لو شوكولا بلون والنص الاخر راني حنخلطو مع النسكافي. ندرب. لازم القوام تاعها يكون كيما الاولى كيما قلت لكم كيما شرحت لكم. لازم تكون بزاف ثقيله، لازم باسكو الا ما كانتش ثقيله ما درنا فيها والو. ومن بعد ما تقولوليش ايناس لا انت ما عطيتيناش لا روسيت نيشان. ها هي نقسموها على زوج كيما قلت لكم. النص نخلطوه مع الشوكولا بلون والنص هذا الزاوج نخلطوه مع النسكافيه. نبداو تاع لو شوكولا بلون هو الاول. ندو لو بول تاعنا نفرغوه في هاد لو سالاديي ونزيدو نفرغو عليه لو شوكولا بلون ونخلطو بالباتور. خلطي بالباتور باش ما يبقالك لا لي غرومو لا والو، ماشي جهه يجي فيها شوكولا وجهه لا. نخلط انا كلشي بالباتور الكتريك ونعاود نفرغها في لو بول هذاك. فوالا. ودروك نجو للزوجه. نعاودو نجيبو لو سالاديي تاعنا نحطو فيه لا شانتيي ونفرغو عليه نسكافي. بصح شوفوا في نسكافي حندير اون كويير صغيره تاع نسكافي و دو كويير تاع لا بودر دو شانتيي ونزيدو ميم با نص تاع الكاس هذا تاع الماء.
باش ندوبو هذيك النيسكافي نخلطو ونفرغو كلشي على لا شونتيي تاعنا. نضربو تاني بالباتور. دائما عندي بروبليم انا تاع لا كولور، ما خرجتليش لا كولور اللي بغيتها، دونك غادي نزيد اون كويير تاع كاكاو. بصح شوفوا البنات، دونك نتوما الا تعجبكم هاد لا كولور vous n'êtes pas obligé باش تزيدوا الكاكاو نورمال. انا زدت لها الكاكاو خلطت، هذه هي لا كولور اللي كنت باغيتها. كون كانت عندي شوكولا ولي تخرج مليحه، صوف كو انا ما كانتش عندي جيت اوبليجي ندير هادي، معليش. نوجد هادو كاع نحطهم على جهه، هادي تاني جو في لا فيرسي في ان بول، نحط كلشي بجيه ونجو نضربو لي بلون اون نيج. Pour les blancs en neige les filles, on va séparer les jaunes des blancs. J'ai pris 4 blancs d'œufs. ندير معاهم une pincée de sel. Une pincée de sel les filles. ونجيبو le batteur électrique تاعنا. On va commencer à battre. ضربوا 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 حتى وين يطلع لكم ويولي تقلبوه كاع تقلبوه وما يطيح لكمش. راكم تشوفوا سي بون. هذا لي في شوفوا 4 برك تاع بياض البيض راني رايحه نقسمو على 3. باغ كونط قلت لكم لي غوسيت في يوتيوب دي فوا تلحقي وين ديري 8 تاع بياض البيض غير مع واحده وما تخرجلكش. هنا 4 تاع بياض البيض راني راح نقسمها على 3 خطرات. هذه نخلطها مع الشوكولا نوار، وراح نزيد لا دوزيام بارتي نخلطها مع النيسكافي، ولا تروازيام بارتي راني راح نخلطها مع شوكولا بلون. ومن بعد نديرو ندريسو الفليفيرين تاعنا ونشوفو كيفاش تخرج لنا. هذه نحطوها في ان بول، نعاودو كيف كيف كيما درنا مع هادي راح نديرو مع تاع النيسكافي. نحطو لو سالادي تاعنا بعد ما كنا غسلناه ونشفناه. حطيت لا شونتيي اللي خلطها مع النيسكافي واني نزيد عليها في البيض. شوفوا بياض البيض لي فيه يرحم اللي خلقكم، خلطوا من الفوق للتحت وغير بعقل بون سباتول اون سيليكون ولا اون بوا، دبري صانكم اللي كان عندكم هذيك هي. بصح ما تضربوش بالفوي وما تضربوش بالخف باسكو كيما قالك يتكسر لكم هذاك بياض البيض وما تخرج لكمش مليحه، ومن بعد تعاودوا تقولوا ايناس ما عطاتناش زعما لا غوسيت نيشان. انا راني نوري لكم كل شيء كيفاش درت ايتاب باغ ايتاب، و جو سوي سور ا 1000% بلي راح تنجح لكم وراح تعجبكم. دونك هادي راني خلطها مليح، نزيد نحطها في ان بول. كملنا معاهم لي 3، درنا تاع شوكولا نوار، درنا تاع النيسكافي، ودرنا البيضه. دوك نجيبو نيسكافي كنا خلطناها في ان فيغ دو، وندير فيها نغطس فيها لي بودوار ولا هادو اللي يقولهم لونغ دو شا، كل واحد كيفاه عيط لهم. دونك نغطسوهم شويه برك ماشي تخلوهم يعوموا تما باسكو يتفتوا لكم وطيقوش ترفدوهم. حطيت انا 3 بوتي مورسو لداخل، ونبدا اني درت تاع الشوكولا نوار هي الاولى، نزيد فوقها تاع النيسكافي، ومن بعد نزيد فوقها تاع الشوكولا بلون. اي اونفان باش نزوقها نتوما والحاجه اللي كانت عندكم تبغوا ديروا فيها لي زاموند من الفوق، ولا انا درت فيها هاد لي بيبيتو شوكولا. شوفوا سي حبات هكا غير صغار تاع شوكولا اللي فيهم دي سيريال من الداخل، درتهم وبلحت. هاي كيفاش جاتني. ونخليها دي زور اي دي زور او ريفريجيراتور، تقعد دي فوا 4 اور دي فوا 6 اور. نتوما لازم توجدوها بكري الا كانوا جايينكم ضياف، وتخلوها باش تدي كيما قالك الشكل تاعها. وراهي رايحه تجي معمره بلي بول وتجي خفيفه، تجي بزاف شابه. لا دوزيام درت لها كيف كيف، نزيدوا لها لي بيبيتو شوكولا. صوف كو هادي ليا وانا نموت على لو شوكولا بلون، دونك عمرتها بلو شوكولا بلون ولي بيبيت ما نقول لكمش. المهم هادي لا روسيت البنات.
كملنا لا فيديو تاع اليوم. جيسبر كو عجبتكم، كو مديت لكم كاع لي زاستوس وما نسيت حتى حاجه تجربوها والله ما غادي تندموا لي فيه، غادي تخرج لكم كيما تاع برا، فيها لي بول من الداخل وخفيفه وبزاف بنينه وماشي حلوه بزاف. دونك ما تنساونيش فاتوا ان لايك، abonnez-vous à ma chaîne ou activez la cloche باش يوصلكم جديد. Je vous fais de gros bisous et je vous dis à très bientôt. Allez, ciao ciao.